السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة غزلان ام صابرين. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنى هذا الفيديو لقاكم في احسن الاحوال وتكون اموركم كلها مزيانه، نتوما والعائلة والاهل والاحباب والاصحاب وكل ما عزيز عليكم. اليوم كما كتشوفوا غنوجد معاكم طاجين ديال الكفتة في الفرن، كيجي زوين وكيجي رائع بزاف وكيجي بنين. خليكم مع المقادير. كنحتاج الكفتة، كنقطعها في يعني كانت عندي مجمده وكنقطعها بالموس، ها نتوما دواور، ولا ما كانت عندكم غير كفته تكركبوها وديروها بحال هكا. وعندي جوج بصلات صغار، وعندي بطاطا سلقتها نص سليقه، يعني ضروري خصكم تسلقوا بطاطا، ما سلقتوهاش كتعطل لكم بزاف في الفرن، ما كيطيبش الطاجين دغيا. انا طيبتها نص سلقه باش غير دغيا غيطيب ليا الطاجين. وثلاثة د المطيشات نقيتهم وقطعتهم دواور. وكاينه عندي القزبر والمعدنوس والتوابل، كاينه الخرقوم وكاينه التحميره وكاينه شوية د الكمون، سكينجبير، الابزار، شوية د الملحة. ودابا غنشد القزبر وغندير التوابل نخلطهم، وغندير شي ربع كاس ديال الزيت، اللي بغات زيت العود ولا زيت المائدة، انا درت غير زيت المائدة. وغنخلط. انا جبت اللاطه ديال الفرن ديال الضو، هو اللي غندير فيها هاد الطاجين. غنشد البصله هي الاولى، وديروا شوية ديال الزيت في اللاطه. انا عندي ما كتلصقش هذه ديال الضو، ما كتكونش كتلصق. وغنزيد شي معشق ديال الخليط اللي درت الشرموله، هاي غنخلط مزيان. ها نتوما انا درت الشرموله وخلطته مزيان. ودابا غندير بطاطا، بطاطا رانا دايرة سلقاها دايرة لها الملحة. غندير لها الشرموله باش نخلطها مزيان، ها هي غنخلطها ونرجع معاكم. ها نتوما ها هي بطاطا، خلطتها مزيان بالشرموله وغنستفها. هانتوما غنستفها كاملة. هانتوما غنستفها دابا وغنستفها وغنرجع معاكم باش ما نطولش عليكم الفيديو. هانتوما انا ستفت بطاطا كاملة، شحال ما درتو ديال البطاطا، حيت البطاطا نتوما عارفين كيبغيوها الصغار والكبار، كيحمقوا عليها حتى الوليدات بزاف. هانتوما درت انا شي 4 ديال البطاطات كبار. هانتوما دابا غندير مطيشه، غندير لها حتى هي شي معشق ديال الشرموله وغنخلط. ها هي مطيشه خلطتها مزيان، ودابا غنستفها حتى هي. هاد المية اللي ديال المطيشه غنحطها حتى هي. ودابا الكفتة حتى هي غندير لها ديك الشرموله. سمحوا لي البنات رانا شاده بيد وكندير بيد. دابا غنستف الكفتة. انا ولادي ولا حنا ولا كلشي كيعجبنا الطاجين ديال الفران. اي حاجة كطيبيها في الفران كتجي زوينة. هانتوما ها هو كيجا. هانتوما دابا هاد الشرموله اللي بقات غنزيدها شوية ديال شي ربع كاس ديال الزيت وربع كاس ديال الماء. هانتوما انا زدت على هاد الشرموله اللي بقات، زدت ربع كاس ديال الزيت وربع كاس ديال الماء وغنديرهم فوقها. حيت عندنا بطاطا طايبه، هاد الطاجين ما غيتعطلش دغيا غيطيب، حيت نتوما عارفين البصله دغيا كطيب ومطيشه خلاص، الكفتة دغيا كطيب ما غيتعطلش. الا درتو بطاطا وما سلقتوهاش هذاك هو اللي غيتعطل لكم الطاجين. ودابا غندير له الورق ديال الفرن وندير الومنيوم ونديرو في الفرن. غنديرو انا في الفرن ديال الضو، الحرارة 120 درجه، غنشعلو غير من تحت حتى يطيب ونولي نشعلو من فوق. دابا غندخلو ومن غيطيب غنرجع معاكم. ها نتوما ها هو الطاجين طاب ديال الكفتة، كيجي زوين كيجي بنين. ها نتوما كيجي خاطر، ما كيشدش وقت بزاف، شي ربع ساعة ولا 20 دقيقة كيكون كلشي طايب. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لي لايك واشتراك في القناة باش يوصلكم الجديد وديما الجديد. يلا مع السلامة.